عايزه شفايفك مورده كده وبلمبي وما فيهاش تشققات ولا جفاف. وقفي روج خالص واستعملي بداله التنت. التنت ما بيقعدش مهما كان نوع البراند اللي انت بتستعمليه، ما بيقعدش على شفايفك اكتر من 3-4 ساعات. بس معلش اجدده كل 3-4 ساعات احسن ما احطه اليوم كله ويبوظ لي شفايفي. خليكي معايا وهقولك على خطوات تعمليها هتعدلك شفايفك وهتمنع الجفاف وهتفتح شفايفك وتخليها بلمبي كده ولونها وردي وجميل. اعملي معايا خطوه التقشير. خطوه التقشير دي بعملها مره كل اسبوع او كل 10 ايام. المقشر ده عباره عن ايه؟ عباره عن سكر، يكون سكر ناعم مش خشن، زيت زيتون او زيت جوز هند، قرفه، جل صبار. بحط مقدار صغير، ربع معلقه من كل حاجه من دي، وبخلطهم على بعض وبخليهم كده عجينه في ايدي وبفرك بيهم الشفايف دقيقه كده. وبعد كده بسيبهم على كماسك على الشفايف لمده 10 دقايق. وبعد كده بشطف بميه عاديه فتره من الحنفيه وبدهن بعد كده شفايفي بجل صبار. نيجي لخطوه الترطيب، ودي بعملها بالليل. لازم بالليل قبل ما انام احط مرطب على شفايفي. انا جبتلك احسن مرطبات انا جربتها وكانت حلوه جدا. في مرطب لانيش، ده براند كوري، ده معروف قوي، حلو جدا برضو، مليان مواد مغذيه وفيتامين سي وبيشيل اي جفاف وبيفتح الشفايف، برضو حلو جدا، من الحاجات الحلوه اللي انا جربتها. في حاجه سيرم اسمه دوشاز، ده الدوشاز السيرم ده كانت الدعايه نازله عليه ان هو نازل للخدود وللشفايف، بيدي شكل وردي وبلامبي كده. بس بصراحه انا ما لقيتش فيه تاثير على الخدود، لكن تاثيره على الشفايف حلو جدا. اسمه الدوشاز، هو بخلاصه التوت وبرده مليان مواد مرطبه وفيتامين سي للتفتيح. ما عندكيش ده او ده، ممكن تجيبي الفازلين العادي، سواء الوردي او الفاتح، برضو من المرطبات اللي حلوه جدا وبتحبس الميه في الشفايف فبتعمل لها ترطيب عالي. ما انساش الصبح وانا نازله واقي الشمس اللي بحطه على وشي لازم احطه على شفايفي برضو، دي خطوه مهمه جدا لان الشمس والحراره برضو بتغمق الشفايف. التنتات اللي انا استعملتها وكانت مغذيه جدا وفرقت معايا جدا في شفايفي لما وقفت الروج واستعملت الحاجات دي. انا جبت لكم الحاجات اللي انا استعملتها وكانت حلوه قوي. في تنت اسمه اورا، ده برضو نازل منه الوان كذا لون، حلو جدا بفيتامين اي، برضو مغذي للشفايف ومرطب ليها. في تنت اسمه دوشاس اللي هو منه السيروم اللي بنحطه بالليل على الشفايف، نازل منه تنت كذا لون برضو من الحاجات الحلوه. في تنت اسمه نيفين كوزماتيك، ده برضو جميل جدا ونازل منه الوان كتيره. الحاجات دي كلها مليانه فيتامين اي وفيتامين سي ومليانه مواد مرطبه ومغذيه للشفايف، وصدقوني لو ما تستعملوها وتوقفوا الروجات هتفرق معاكم جدا جدا جدا. ما ننساش طبعا برضو ان اي حاجه حمض انا باكله او بشربه ابقى حريصه انه ما ينزلش على الشفايف، ولو نزل اغسل شفايفي بسرعه لان الاحماض بتغمق حوالين الشفايف. اتمنى تكونوا استفدتوا بالفيديو واشوفكم على خير الفيديو الجاي ان شاء الله.